ربنا يكرمك يا بيه والله. انا قاعده من الصبح علشان ربنا يرضيني ومش لاقي حد معبرني خالص. كتر خيرك والله يا باشا. حاضر، بس على فكره في مشكله، المناديل دي طلعت بريحه وانا مش بحب المناديل اللي بريحه والله. ليه يا باشا؟ ده والله ده المناديل دي جميل. ايه ده؟ كل ده يا عادل واقف بترغي مع واحده بتاعت مناديل؟ ناقص كمان تيجي تقولي معجب بيها، ما انت ما بتعجبش غير بالاشكال دي. انا كل اللي معايا كده والله. طيب معلش انا مش هقدر اشتري مناديل والله عشان بتتعبني، اديك فلوس طيب؟ لا لا شكرا، انا ما باخدش حاجه من حد، انا ببيع بس. طيب محتاجه اي حاجه؟ شكرا يا باشا. انت اسمك ايه؟ اسمي ندى. طيب يا ندى بعد اذنك، اتفضل. انت متجوزه يا ندى ولا مخطوبه ولا حاجه؟ ليه حضرتك بتسأل ليه؟ بسأل عادي والله، مجرد سؤال مش اكتر. لا يا بيه مش متجوزه. طب خلاص، انت اتضايقتي ليه؟ بعد اذنك. اتفضل. هو عادل راح فين؟ يا عادل، يا عادل!